السلام عليكم متابعي برامج السلامة أينما كنتم، حياكم الله وتقبل الله أعمالكم. أخواني الأعزاء، أشكر الأخ صاحب البيت الأستاذ أبو عيد اللي أعطاني الفرصة لخدمته في هالصخانتين الجميلتين اللي هو محافظ عليهم. هذا بيت الدرج فوق السطح في الوارش، وكيف سبحان الله هم سقف المبنى وهم إطار ألمنيوم بيبان من نظام السلايت في مكان آمن، وأيضا لهم درين في الأسفل فيما لو احتاج إلى تفضيتهم إلا ما يروح الماء على بيت الدرج ويزعج أهل البيت. شكوى أخونا أبو عيد في هالصخانات أن أسلاكهم هذه الكيبل التغذية يسخن باستمرار، مع أنها الكيبل مقاس 6 ملي متر مربع رواني، هو في بعض الصور اللي أرسل لي مسبقا. زين، لهذه 6 mm 3 كورس، فهذه 6 ما أدري في التصوير يبون أيوة هذه، فالستة ملي هذه وهي تسخن، فبنقيس الطاقة الكهربائية من الجدار، وبنقيس أيضا نقوم بتغيير الفيش هذا، لأن السخانات الأمريكية زي ما انتم عارفين إخواني خواتي تسحب من الطاقة الشيء الكبير، في بعض الهياتر 4500 وبعضها حدود 6000 في بعض الموديلات. مع أني يعني أحب أن كل ما قل الواط أفضل. في السوق زي ما في الأرقام هذه اللي ذكرت لكم، في 3500 وفي 3000 أيضا، وفي أقل، وكلها بتسخن، بس العامل هو عامل الوقت. ومع قلة التيار راح يقل، أو قلة الواط راح يقل التيار بالنتيجة زي ما انتم عارفين إخواني الكرام. لكن الحرارة اللي يشتكي منها أخونا ممكن تكون بسبب أن الفيش في مثل الموديلات هذه الجديدة الديكوريشن هو غير فيما سبق من وقت أفياش صارت مالتد عليه. شوف هذا كيف البلاستيك داب في هذه الأفياش، لأن الأفياش هذه البرايز نفسها ميها فيديوتي زي ما قلت للأخوة الكرام، وما زال عنده في الجدار لكم تشوفوا. راح نوخر السخانة شوي باقتراحه على أساس نركب مباشرة وصيته يوفر لنا هذا السويتشات الفنار اللي على طول نستلم الطاقة الكهربائية من الجهة هذه بدون الحاجة إلى قابس ومقبس. وأيضا راح نصلح الدمج اللي تشوفوه في الأسلاك هذه، مأخذ الطاقة الكهربائية استلامه في السخانة لازم يكون عن طريق واير نت وتتيت كويس، وتيبي يلف عليه فيما بعد، مو بالطريقة هذه. خليكم إياه إن شاء الله بعد نهاية العمل. أيضا عند ليك في أحد الهياتر هنا في الأسفل، جبنا له هياتر أو هو اشترى هيتر جديد، راح نقوم إن شاء الله باستبداله مع تغذية هذه السخانة على أساس عملية السعة للطاقة الكهربائية. خليكم وياي، السلام عليكم. أيها أعزائي الكرام، تم الانتهاء من تجهيز مفاتيح الطاقة الكهربائية لهالسخانتين دون الحاجة للقابس والمقبس، بمفاتيح مشتركة بين التحكم ومأخذ الطاقة الكهربائية زي ما انتم شايفين. وهذه مفاتيح جميلة من إنتاج المنار زي ما رويتكم في المقاطع والفيديوهات السابقة. وهذه هنا رسالة أيضا إلى الأخوة اللي شطبوا إنه ما يخلوا مآخذ الطاقة الكوس أثناء التشطيب، كوس السخانات ما يخلوها في ظهر السخانة. اضطرينا نفك السخانة هذه من محلها على أساس نقوم بهذه الصيانة، ففيها كلفة، فيها جهد لصاحب البيت أيضا، حبذا يخليها يمنة أو يسرى في هذا المكان. وصاحب البيت أيضا كلفني بأن نخلي هذا الواير طويل زي ما انتم شايفين، على أساس عنده فكرة مستقبلية أن هذه السخانة ياخذها على اليمين شوي ويستفيد من هذا الفراغ. فأنا برجعها إلى باعتبار البيبات جاهزة هنا، وهو في المستقبل بيشوف عاد حسب فرصته يشوف له سباك يسوي لها فيتنجز جديد إلى اليمين. هذه الرسالة إلى الأخوة الكرام اللي بيشطبوا. شفتها أكثر من في موقع أن السخانات مغطية على القواطع والتحكم، فخلها دائما بارزة على أساس أولا بعيدة عن الماء والليك، ثانيا
سهولة في الصيانة والتجديد أي مفتاح. وثالثا سهولة أنت في التحكم، أنت كصاحب بيت أولادك الكبار خدمك إذا جو زي ما تتحكم في هذه درجة الحرارة، تتحكم في اللايت، تتحكم في شيء السخانة، وأنت يعني بدون جهد، بدون كلفة، بدون ما تدخل ذراعك أو تدخل روحك وتغلص روحك بلهجتنا في محل في حرارة، في خطورة، في كهرباء، في شيء. الحمد لله على سلامتكم، أتمنى لكم السلامة. أخوكم علي الطويل، وخليكم إياه إلى آخر التشطيب. في أمان الله. أيها أخواني أخواتي، تم بحمد الله تشغيل السخانتين بأمان والحمد لله. هذه السخانة الأولى وهذه السخانة الثانية. استغنينا عن القابس والمقبس اللي من هذا النوع بالسويتش اللي تشوفوه في خلف هذه السخانة، في سويتش ثاني هناك. أيضا تم معايرة الترموستات في كلا السخانات الأربع ترموستات. أيضا تم استبدال الإليمنتس هيترز والأفياش هذه اللي قلنا كثير أخواني الأعزاء أنها تصير ملتد ولا تناسب. شوف الحين هذا لاحم مو قادر يطلع لأنه إيش البلاستيك حقه. شوفوا أخواني شلون لاحم. زي ما وصيتكم من قبل أخواني الأعزاء أن هذا الفيش يلحم في البريزة. شوفوا هذا كيف البلاستيك في المكان هذا لاحم مو قادر يطلع. شفتوا لاحم كيف؟ فالأحمال الكهربائية العالية القوة من 2000 و3000 و5000 لا تشغلوا عليها البرايز هذه. البرايز هذه للأسف ديكور. رويتكم التوسع اللي في هذه البريزة. شوفوا هذه بعد ما اختربت، شوف من الداخل كيف التوسع بين الأطراف التوصيل النحاسية اللي من المفترض تكون أضيق ما يمكن لما تكون يوصل هالفيش هذا. حتى الفيش هذا الطرف النحاس، هذا النحاس بيور، لكن هذا النحاس كيف تأثر مع الحرارة وتغير لونه لأن مر في تيار عالي أتلف الخصائص معدن النحاس. فبالتالي تركيب قابس ومقبس غير عملي في الأجهزة اللي ثابتة. طالما جهاز ثابت أنت ما توخره يوميا أو تشيله وتحطه، ما تستخدم معاه القابس والمقبس. القابس والمقبس في جهاز متنقل وليس في جهاز ثابت. فخلينا نواكب ما هو حديث ونحافظ على السلامة لأجل سلامة بيوتنا وأفراد أسرنا. والسلام عليكم، أخوكم علي منصور الطويل. في أمان الله. وشكرا لأخونا أبو عيد من مدينة الظهران حي الدوحة. أشكره أخوي أبو عيد. في أمان الله.